الحمد لله جامع الناس ليوم لا ريب فيه، ويعلم ما يسره العباد وما يخفيه. نحمده ونسبحه ونستغفره ونستهديه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. وأشهد أن محمدنا عبده ورسوله الأواه المنيب. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كلامه العزيز بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما بنعمة ربك فحدث. وأيضا قال الله تعالى في مقام آخر: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن. الآية. رئيس الحفلة المبجلة والأساتذة المكرمة والإخوان المعظمة، ويا أيها الحاصلون، قبل كل شيء أحييكم بتحية أهل الجنة إصالة عني ونيابة عن هذه الأصدقاء المتخرجين والمتخرجات بلفظ: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد التحية، كما أنكم تعلمون، ففي هذه الأوقات الغالية، ففي هذه الأوقات المباركة، أتوجه وجوهكم إلى شيء مهم لا بد لكل فرد من أفرادكم فهمه. عباد الله، اتقوا الله تعالى بامتثالكم لأوامره. عباد الله، اتقوا الله تعالى باجتنابكم عما نهي عنه وزجر، وتوددوا إليه بالأعمال الصالحات والمسارعة إلى الخيرات، كما قال الله تبارك وتعالى: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن. إخواني في الله، أن شيخا كبيرا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، احدودب ظهره وبيض شعره وسقط حاجباه على عينيه، فقال: يا رسول الله، رجل غدر، رجل فجر، لم يدع حاجة ولا داجة إلا اقتضعها، فهل له من توبة؟ لو قسمت خطيئته بين أهل الأرض لأوبقتهم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل أسلم؟ قال الرجل: قال الشيخ: يا رسول الله، فأما أنا فأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله غافر الذنوب، إن الله غافر عنك ذنوبك على ما كنت كذلك. فقال الشيخ: وغدراتي وفجراتي يا رسول الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وغدراتك وفجراتك. فتحير الشيخ فولى. قال الراوي: فولى الشيخ يكبر ويهلل من شدة الفرح. ويا أيها المسلمون، وحالنا فالله أحق به أن نقبله، فالله أحق به أن نتوب إليه، وأن يستجيب وأن يقبل توبتنا، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله حيي كريم يستحيي من عباده إذا رفع الرجل إليه يديه أن يردهما صفرا خائفتين. عباد الله، مهما كثر عليك الذنوب، ومهما طرق سمعك وبصرك أحاديث الموعظة، أحاديث الموضعة والنصيحة، قال الله تبارك وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. كلنا وبلا استثناء محتاجون إلى التوبة، محتاجون إلى رحمة الله تبارك وتعالى. عباد الله، مهما تكون ذنوبك كأمثال الجبال فلا تتحرج،
ولا تتعقب ولا تيأس من رحمة الله. إن رحمة الله قريب من المحسنين، إن رحمة الله واسعة. يقول الله جل وعلا: ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. وقال رسول الله تبارك وتعالى، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال الله عز وجل، يعني هذا الحديث قدسي: يا ابن آدم ما دعوتني وما رجوتني غفرت لك ذنوبك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني ولا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. عباد الله، كلنا نعرف ذنوبنا، كلنا نعرف معاصينا، وكلنا نعرف السيئات التي نمارسها كل يوم ونفعلها. فماذا نقول؟ فعلينا أن نستجيب الله، فعلينا أن ندعو الله تبارك وتعالى كما قال الله تبارك وتعالى: واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وأخيرا أدعو الله أن يجعلنا من الذين إذا أعطيتهم شكروا ومن الذين إذا ابتليتهم صبروا. اللهم اجعل قلوبنا تائبة لا فاجرة ولا راغبة. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.